له كل الشكر والتقدير. ايضا شكر موصول الى سعاده اللواء محمود احمد متولي على هذه المحاضره المختزله المنتظره الدسمه التي طوف من خلالها في قضايا سياسيه واستراتيجيه. ويعني الشكر لازم الدنيا تهدى عشان يعرف اصحاب الكلمه. والشكر ايضا موصول وان كان هي دايما شهاده مقدوحه ومجروحه. شهادتي انا يعني شهادتي في الاستاذ كرم عفيفي شهاده مجروحه ومقدوحه بحكم العلاقه له مني كل الشكر والتقدير على تنظيم هذه الفعاليه. انا ما بعرفش اتكلم وانا قاعد ولا اعرف اتكلم وانا واقف، فانا لو اذنتوا لي لازم اتمشى. لازم اتمشى. مش قوي كده. مش قوي. لا الاضاءه كانت كويسه. لا العكس بقى، لو انت ده بتاعك يبقى كويس كده. سريع ونور بقى الكرسي ده. نور كده مش هشوف هي واضحه والله، هي واضحه مش بايظه. ضيعنا ربع ساعه كده. انا شايف ضيعنا ربع ساعه خلاص كده. ما نقربش ده بس خلاص كده. ماشي خلاص بس شكرا. طيب انا اسمي محمد سلمان ضايع، استاذ كليه الاقتصاد والعلوم السياسيه، استاذ مساعد كليه الاقتصاد والعلوم السياسيه جامعه القاهره، وعضو حاجه اسمها المركز المصري للشؤون الخارجيه. تخصصي العلوم السياسيه، تخصصي الدقيق حاجه اسمها العلاقات الدوليه، العلاقات بين الدول. تخصصي الاكثر دقه اللي احنا بنسميه كده نارو سبيسيفيكيشن او التخصص الضيق حاجه اسمها الهيدروبوليتكس. الهيدروبوليتكس دي كلمه ملهاش تعريف، ملهاش ترجمه. هيدروبوليتكس يعني ايه؟ يعني كلمه السياسه المائيه، برافو على حاجه، بس هي كلمه السياسه المائيه ووتر بوليسي. لكن هيدروبوليتكس معناها ايه؟ معناها الميه اتجوزت مع السياسه، فكانها كيف نفهم الظاهره السياسيه في ضوء الحقائق والمعطيات المائيه. ومع الاسف الشديد التخصص ده مش موجود عندنا في مصر طبعا. يعني بلا شك احنا محتاجين بلا شك طبعا بلا شك مؤسسه ابن النيل يعني بتثير كده على طول عندي شجون وقدر كده من يعني انا اسف في الكلمه الاحباط. انا استاذن حضراتكم في حاجه لو في حاجه قولوا لي. في حاجه؟ لا اكمل. طيب بس لما حد بيتكلم بعتقد ان في مشكله. الناس اللي بتتكلم طلعهم طيب اوكي عشان يجربوا. ف يعني اول ما انا بقول ايه؟ كلمه ابن النيل، ولما شفت النيل بيثير عندي قدر من الشجون وعفوا والاحباط. ليه احباط؟ لانه للاسف الشديد موضوع الهيدروبوليتكس ده غايب عن اداره ملف المياه مش من سنين، من عقود. طول عمر احنا ما بنلبسش النظاره بالظبط مع الله ينور على حضرتك محمد علي، وقدر من فتره عبد الناصر، رغم ان انا مش ناصري بالمناسبه، يعني احترم هذا الرجل واجله، انا مش ناصري، لكن جزء من فتره عبد الناصر كان بيتعامل مع هذا الملف بالمنظور الهيدروبوليتيكي، بمعنى انه كان بيلبس نظاره السياسه وهو يتعامل مع ملف المياه. للاسف الشديد ملف المياه عندنا في مصر للاسف الشديد زي ما قلت لحضرتك انا متخصص في هذا الموضوع، وتقريبا مصر ما فيهاش تقريبا متخصصين، في هواة في الموضوع ده بيكتبوا كده هواة. يعني خليني اقول لحضراتكم كده حاجه اللي حابب اني استزيد في هذه المساله. انا انشات مقرر في كليه الاقتصاد والعلوم السياسيه في جامعه القاهره، هو الاول من نوعه في كليه الاقتصاد والعلوم السياسيه وفي جامعه القاهره وفي الجامعات المصريه، اسمه المياه في العلاقات الدوليه. المياه في العلاقات الدوليه ماليش دعوه بالجزء الفني ولا ليا دعوه بالجزء القانوني، لان القانون ملوش لازمه. القانون الدولي زي القانون المحلي، يعني ملوش قيمه كبيره في اطار توازنات القوه. تمام؟ طبعا القانون مهم جدا، لكن القانون ليه قوه والقوه لها قانون، ودوما
مين اللي يغلب؟ قوة القانون ولا قانون القوة؟ قانون القوة للأسف يغب ويسمو على قوة القانون. فأنشأت المقرر السنة دي السنة العاشرة، تكتمل عقده إن شاء الله بإذن الله. هبدأ تدريسه من يوم الاثنين من 6 ل 9. أي حد من حضراتكم عايز يشرفنا كل يوم اثنين من 6 ل 9 بالاقتصاد والعلوم السياسية. تمام؟ ولما مصر فشلت مرتين للأسف في مفاوضات مائية، أول مرة كانت من 2006 استمرت تقريبا 5 سنين، من منتصف 2006 لحد 2010 كانت حول ما يسمى بالاتفاقية الإطارية بين قوسين عن تيبي، وفشلنا. وبعد كده دخلنا بعد الثورة الأولى 25 مش الثورة الثانية 30 دخلنا في مفاوضات أو بيتقال عليها هي مفاوضات، هي مش مفاوضات، حوالين سد النهضة، وللأسف في فشل ذريع فيها. ده خلاني او دفعني ان انا انشئ مقرر بقاله 3 سنين دلوقتي، بس ده بدرسه الترم الثاني، وهقول لحضراتكم برضه التوقيت وتشرفوني اي حد يتفضل مستمع، يعني مش لازم تبقى طالب وتمتحن والكلام ده. يوم الاحد الترم الثاني، يوم الاحد من 5 إلى 7 كلية اقتصاد وعلوم سياسية. ده غير الاثنين ده هتبدا ان شاء الله يوم الاثنين اللي جاي، خلاص الاثنين اللي جاي ده المحاضرة الاولى من 6 ل 9 اسمها المياه في العلاقات الدولية، كل يوم اثنين. أنا إيه اللي خلاني أنشأت المقررين دول؟ إن أنا اكتشفت، وكل التقدير والاحترام لكل مهندس في الدنيا، لكن المهندسين اللي ماسكين الملف المائي ما بيفهموش سياسة ومش عايزين يفهموا سياسة. ودي الكارثة، مش عايزين يلبسوا نظارة السياسة. أنا بعتذر إذا كنت طولت في التعريف، بس هو ده التعريف بتاعي، أنا محمد سلمان وده تخصصي، فقلت شوية حاجات. وطبعا كلمة نجم النيل يعني بتثير لدي كثير وكثير وكثير. موضوع حوض النيل ده يعني حياتي كلها، بنام أحلم بموضوع حوض النيل وأعلم في هذا الملف ما لا يعلمه الآخرون بالضرورة، وده مخليني في الحقيقة مكتئب شوية أو شويتين. ما اقدرش اقول لحضراتكم ان الصوره مبهجه اطلاقا. انا هتكلم مع حضراتكم في كام دقيقه كده عن موضوع المراقبه الدوليه للانتخابات. لو كان في حاجه بخصوص الميه او النيل استاذ الحاج نخليها بعد المحاضره او في نهايه المحاضره بعد اذنك. انا هتكلم مع حضراتكم عن موضوع ما يسمى International Election Observation او المراقبه الدوليه للانتخابات. وخلوني قبل ما ابدا اقول برضو حاجه يعني حاله انا بشعر بيها. انا شاعر دلوقتي اننا سيبنا حوض النيل وسيبنا الاكتئاب وعدم التفاؤل. هنتنقل نقله ثانيه بقى ان انا بشعر بحاله من السعاده، ولا سيما ان كل اللي في القاعه او المفترض كذلك صعد. لا كلهم، مش كلهم بس معظمهم من جميع المحافظات. طيب خلاص انا يعني في جزء كبير منهم صح ولا لا؟ خلاص يبقى الحاله ما زالت موجوده. انا يعني دي حاجه بتسعدني الحقيقه. طبعا كل المحافظات على عيني وعلى راسي، لكن انا وانني يعني صعيدي الاصل، فيعني سعيد جدا ان انا اكون بين. أنا هتكلم مع حضراتكم على موضوع المراقبة الدولية للانتخابات، والدولية تحديداً. وطبعاً ما فيش فرق كبير ما بين المراقبة على الانتخابات والمراقبة الدولية، اللهم إلا في بعض الحساسيات. وربما مجموعة الأسئلة الاسترشادية المهمة والكيسة والعميقة التي مهد لها سعادة اللواء محمود بتساعدني أنا، والأسئلة دي جميلة جداً. وهي دي في الحقيقة اللي أنا بعتبرها تمهيد لهذه المداخلة من صح التعبير مع حضرتك. خليني أقول بشكل عام إن الانتخابات حدث جلل في كل دول العالم، وكل دول العالم بتصنف الانتخابات، والتصنيف ده تصنيف سياسي مننا إحنا بتوع السياسة. كل دول العالم بتصنف الانتخابات باعتبارها ثاني أهم حدث لوجستي في العالم بعد الحرب. يعني أهم حدث في العالم، حدث سياسي وعسكري واستراتيجي ولوجستي في العالم، هو إعلان حالة الحرب. ثاني أهم حدث على طول هو الانتخابات، أيا ما كانت هذه الانتخابات، ولا سيما نوعين، البرلماني والرئاسي. يمكن دايما الانتخابات البلدية أو المحلية ما هياش على نفس القدر من الأهمية. إذن
الانتخابات ينظر لها في كل دول العالم، مش بتكلم على مصر بقى، انها تاني اهم حدث لوجستي في العالم كله بعد اعلان حاله الحرب. الأهمية دي سببها إيه؟ سببها حاجات كثيرة جدا. أولاً أن الانتخابات هي تعبير عما يسمى بالديمقراطية التمثيلية representative democracy أو الديمقراطية النيابية. واحد بينوب عن واحد، شخص بيمثل شخص. لا، يبقى المسألة مهمة. اثنين، احنا دايما لما نقول ايه ده فلان هيتكلم باسمك، لا استنى بقى، لازم ادقق في اختيار فلان ده احنا هنختار واحد يروح يقابل المحافظ يقول له كذا كذا كذا، لا ده احنا عايزين واحد ذكي ومتحدث ومتكلم وشكله حلو ولابق. ده مجرد انه هيروح يتكلم المحافظ يطلب منه مثلا يعمل لنا مش عارف دعم الحاجه، يوفر لنا رحله مش عارف ايه، فما بالك في اختيار شخص رئيس الجمهوريه او رئيس الدوله او مجموعه اشخاص في حاله الانتخابات البرلمانيه لاداره شؤون الدوله والمجتمع. في اهم من كده؟ حاجه مهمه قوي. اذا الانتخابات هي تعبير عما يسمى بالديمقراطيه النيابيه. انا بختار ناس ينوبوا عني، يمثلوني، يتكلموا باسمي. يا ريت في موضوع رحله ولا في تيشيرت هنشتريه ولا ناخد اجازه، لا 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 لا، ده موضوع خطير جدا. اداره شؤون الدوله والمجتمع، اداره الملفات الكبرى، تعليم، صحة، سياسة خارجية، علاقات تعاون، علاقات صراع، معاهدات، اتفاقيات إلى آخره. اثنين، الانتخابات مهمة كونها، وده بقى اللي هيبقى المدخل ده على طول للموضوع بتاعي. هي طبعا مهمة لحاجات كتير بس أنا هكتفي اثنين. كونها هي والديمقراطية وجهان لعملة واحدة، حتى بيتقال كده الانتخابات والديمقراطية صنوان. يعني ايه صنوان؟ يعني مش عايز اسمع من حد ولا عايز اقرا، دي شغلتي. فيجي الصبح يتأكد ان كل حاجة مظبوطة. هوري حضراتكم كل حاجة اللي هي ايه دلوقتي بفيلم كده اعمل له ماكيت صغير. فيجي يتأكد ان كل حاجة مظبوطة داخل مكان الاقتراع ويجي بالليل. لكن اثناء العملية هو مكتفي بالتنظيم والامن او التامين صح التعبير. في الوسط من الساعه 7 ل 7 بالليل ممكن الستاره تتقطع. هو الصبح جه لا ستاره، الله ينور على حضرتك ست اللي فالقائد ايا كان بقى العقيد ولا العميد ولا مين اللي كان موجود جه الصبح لقى ستاره 10 على 10 ومشي. خد بال حضراتكم، انا بالنسبه لي كباحث علوم سياسيه يتم وكذلك كسب ثقة المجتمع. ما قلتليش اسم حضرتك محمد. كسب ثقة المجتمع. شوفوا ثقة المجتمع ان انا بعمل لنفسي سمعة جود ريبيوتيشن، سمعة جيدة في المجال الديمقراطي. فما حدش يجي يقول لي ايه مش هنعمل لك صفقة مثلا الكذا الا لما تحسن ملفك في حقوق الانسان. لا ده انا ملفي في حقوق الانسان كويس جدا، والدليل على كده وشاهد شاهد من عند حضراتكم كده. ارجع للتقارير بتاعة المراقبين الدوليين قالوا ايه عني، وبالتالي ثقة المجتمع الدولي فيا بتزيد. في الدول التي تطلب ذلك للوقوف على مدى اتفاقها مع المعايير الدولية للديمقراطية ومدى تعبيرها عن إرادة شعبها. خلاص.